السلام عليك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ايش اخبار؟ ايش لونك؟ أنا بخير والحمد لله. وكيف حالك أنت؟ طيب زين. من أين أنت؟ من بحرين ومن فانا. أنا من الهند. طالب. نعم أنا طالب الحمد لله. عربي كويس ما شاء الله. فين تدرس؟ في معهد الإسلامي العالمي Islamic International School برعاية الداعية الكبير المشهور الدكتور زكي نايك. كم عمرك؟ عمري 5 سنوات. ما هوايتك؟ هوايتي جمع المعلومات الإسلامية. ما أركان الإسلام؟ 5. الشهادة لا إله إلا الله محمد رسول الله، والصلاة والزكاة والصوم والحج. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. مية كويس. أي سورة تعدل ثلث القرآن؟ سورة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. تأكد يا أخي. أيوة نعم. لا يا أخي، وهي سورة الإخلاص. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله يبارك فيك. يا أخي، والصلاة التي لا يقع فيها ولا سجود. أي صلاة؟ أي شهادة؟ فكر يا أخي. صلاة الكسوف. لا حول ولا قوة إلا بالله. أنت مسلم وأنت لا تعرف. صلاة الجنازة. إيه نعم ما شاء الله، إجابة صحيحة. ما أركان الإيمان؟ 6. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. رواه مسلم. ما شاء الله تبارك الله. أنت هندي وأنت تتكلم العربية الفصحى، والفضل في ذلك كله بعد توفيق الله عز وجل يرجع للداعي المعروف الدكتور زكي نايك الذي أسس معهدا إسلاميا لتربية الجيل المسلم، فجزاه الله خيرا. قد فرنا بالقهر. حياك الله، مع السلامة. سلمك الله.